السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أخوكم في الله عبد من عباد الله كالعادة. السلام عليكم خوت، جيت لكم فيديو جديد. بما أنكم قلتوا باغين فيديو اليوم بالليل فاني جيت لكم قادو فيديو اليوم إن شاء الله. أما الفريخات ديال الكناري دوك اللعيبات هما نديرو واحد الدويرة خفيفة. عندنا هنا اول شيء هاد اللعيبه، هاد المسياده باقي ما قاديتهاش مزيان بالضبط. عندنا هنا واحد الدكير والزويجه ديالته ما عرفتش واش بيضات ولا لا، اللهم بارك. عندنا هنا هاد الزويجه، اللهم بارك وزيد في ذلك ونجيهم من المهالك يا رب العالمين. ها هما كما تشوفوها العشاق ديال الطيور البلدي. عندنا هنا كذلك طيور الكناري، ها هما كيلعبوا. ها انتوما كيما شفتوهم تبارك الله ما شاء الله. شو ها هو دايرهم انا في كاج كبير. ها هو جميع كليات الماء، الاغصان ديال الخشب ديال الشجر يا ربي. عندنا هنا كذلك طيور بلدي، ها هما. هذا راه شويه مريض راه كنداوي فيه دابا. هذا عزلته باش ما يتعاداش، اللهم بارك وزيد في ذلك ونجيهم من المهالك. هنا عندنا واحد الزويجه ديال الطيور الكناري فحيدت ليها، هو حيدت ليها العش باش ترتاح شويه. ها انتوما اللهم بارك، ذكر في المستوى والانثى كذلك. عندنا هنا واحد الانثى، ها هي هي مريضه خصك دابا كنداوي فيها. صراحه الخطا اللي درت هي انني خليت هاد الطيور الكناري كيشوفوا في الطيور البلدي. راه المشكله الاخوان علاش خليتهم يشوفوا بعضياتهم، لان راه ما عنديش اقفاص، الاقفاص كلهم بعتهم، وهاد الاقفاص اللي بقاو عندي قسمتهم، ضروري خصني نقسمهم. هذا ما عندوش ديك ديال السيباراسيون، ما عندوش. كنت درت هنايا وصافي تخسرات ليا وخليتها. هذاك الشيء علاش هذا هو الخطا اللي كنت درت. ها نتوما الاخوان، يا بسم الله. شوفوا هادي هذا هو غرفة فين كنربي الفريخات. هنا فين كنتولع شويه، كيجي كنجلس واحد الساعة هكا، كيجيو الاخوان نجلسو نص ساعة بحال ما هكاك، يعني في واحد المدة قليلة. ها نتوما كما شفتوا الاخوان، صراحة باقي كاع ما شطبتش كاع هاد الغرفة. ها نتوما شطبوها دابا، يا بسم الله. هما الفريخات اللي عندنا ديال الطيور الكناري، هما هادو هما جالسين كيلعبوا في المسرح الصغيور السرح. ها هو يعني مزيان ليهم المسارح، عرفتي علاش؟ لان كيحركوا الجناوح ديالهم، ماشي كيبقاو في اقفاص، لان ملي كيبقاو في اقفاص راه كيبقاو مكتفين في الجناوح، راه ما كيطيروش مزيان. عندنا هنا واحد شويه الغرس ودوك اللعيبات شجيرات. صراحه هاد الغرفه باش مزيانه باش عجبتني، لان هنا فيها كدير فيها الاشجار، ومن كيخرج الفريخات يعني حداهم هنايا الطبيعه وداكشي، حداهم الطبيعه هنايا الشجار، كيجيو الفريخات ديال الزنقه مزيان هنايا، احسن ليا من ديك البلاصه فين كنت حاطهم في الاول. ها نتوما الاخوان، ها هما جالسين كيلعبوا. يعني هادشي علاش قلت لكم مزيان هاد المسرح، كيحركوا الفريخات الجنيوحات ديالهم. المهم الاخوان باش ما نطولش الفيديو عاوتاني باش نلوحوا لكم دغيا، ما نتعذبش في المونتاج ودوك اللعيبات. المهم الاخوان بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. المهم اللي بغى طيور الكناري يكتب لنا في التعاليق باش نبقاو نديرو عليهم فيديوهات، واللي بغى طيور البلدي نديرو عليهم فيديوهات، باش ندير فيديو على طيور البلدي وطيور على فيديو على طيور الكناري باش مابقاش نطول لكم فيديوهات بزاف. ها هما طيور البلدي وهادو طيور الكناري. والله يسر لاي واحد الاخوان، وتحياتي لكاع الناس، لا من الجزائر ولا من العراق ولا من المغرب، تحياتي لجميع الناس. وكنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم محفزه، والله يسر لكم الامور. بيس لكم الخوت.